سلام البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. جيتكم اليوم وصفه جديدة واللي هي sablé au chocolat اللي راه tendance هذا العام، اللي قرنيناه بهاد les motifs تاع عيد سعيد اللي خرجوا هذا العام. نجيو مع بعض هنا les ingrédients تاعنا. عندنا 500 غرام زبدة، انا استعملت هنا Sol. عندنا بيضة وصفار بيضة، نص كاس نشا، نص كاس سكر glace، و gaufrette مرحي، زوج مغارف كاكاو، خميره الحلوى، وعندنا نص كاس زيت. نبداو على بركة الله. عندنا 500 غرام زبدة، نضربوها bien بال batteur او ال pétrin كيما تحبوا. نضيفوا لها نصف كاس زيت باه يجيك الصابلي تاعك مرمل ومبسس. ديري زبدة وزيت، من المستحسن زبدة وزيت. ومن بعد نضيفوا لها نص كاس سكر glace، انا نستعمل ديما المرجان. نواصلوا التحريك طبعا. ومن بعد نضيفوا لها بيضة وصفار بيضة، هنا بيضة كاملة، ومن بعد نضيفوا صفار بيضة. هاد l'astuce البنات داخله ثاني في التبساس تاع الصابلي. من بعد نضيفوا نصف كاس نشا او مايزينا. نواصلوا التحريك، ومن بعد نضيف ال gaufrette تاعي المرحي au chocolat. انا درت paquet كامل parce que استعملت 500 غرام زبدة، لازم نستعمل paquet complet تاع gaufrette. ومن بعد نضيفو زوج مغارف كاكاو. نواصلوا التحريك. هنا يطلق واحد الريحة يا البنات. l'astuce هاي تاع ال gaufrette تزيد بنه في الصابلي. من بعد نجيو هنا نلمو la pâte تاعنا بالفرينه. الفرينة البنات لازم تغربلوها باش يجيكم الصابلي هشيش. الفرينة وال baking powder، الخميره تاع الكاطو ثاني تتغربل باش ما يبقاو لكمش هذوك les grumeaux في الصابلي. وهنا paquet، ما نديروش paquet عفوا، نديرو ملعقة صغيرة تاع قهوة برك، paquet تاع خميره تاع كاطو. ونلمو la pâte تاعنا. هنا لميتها بيدي كيما راكم تشوفوا كيفاه جات مرمله، pâte sablée عادي. من بعد نجيو هنا نحلو la pâte تاعنا بالحلال. كيما هكا. ومن بعد نطبعوها بالطبع bien sûr اختياري، انا هنا استعملت الدائري. كي تشوفوها راح تلصق لكم، رمدوها شوية في la farine وكملوا اطبعوا. هنا كملنا البنات، طبعنا la pâte تاعنا كيما راها، ونحطوها في les plats مرشوش بالفرينه، نطيبوه غير شوية من تحت وشوية من فوق و c'est bon. هنا طاب le sablé تاعي. هاد الكمية البنات قطعت لي نقولوا 110 حبات، 107 حبات مقفولين تاع حبه فوق حبه. نجيو هنايا لكريمه الزبدة. عندي 250 غرام زبدة و250 غرام سكر glace و la vanille و chocolat à tartiner كيما تحبوا. انا هنا استعملت اوبتيلا، تقدروا تستعملوا المرجان، تقدروا تستعملوا ماكسو. انا درت لكم وصفه اقتصادية وفرات. نبداو حنا نضربوا الزبدة والسكر glace وحدهم ونزيدوا لهم la vanille، نضربوهم bien حتى يولوا لنا كريمة وتتبدل la couleur تاعهم، تولي كريمة مايلة للابيض، تروح صفوريه ديك تاع الزبدة. نضفنا لها la vanille ملعقة صغيرة فقط. ومن بعد البنات نضيفوا لها chocolat à tartiner، même هي 250 غرام، نفس الكيله اللي نكيلو بها كلش. ونواصلوا. نواصلوا التحريك طبعا حتى تتشكل لنا كريمة الزبدة تاعنا كيما راكم تشوفوا. هاي ليك كريمة الزبدة تاعنا واجدة، نحطوها في الفريجيدير ماذا بكم البنات مده 10 دقائق او ربع ساعة باش تشد لنا روحها يا البنات، تكون الكريمة شاده روحها. كي نخدموا الصابلي ما ديرونجيناش. هنا وجدت les sablés تاعي، وجدت les crèmes تاعي درتهم في les poches. الحشو تاعي عندي la crème de beurre، وعندي chocolat à tartiner، وعندي جوز مكسر مدشش هكا غير شوية باش يصلح لنا في نص الصابلي، راح نفخسيو به الصابلي تاعنا. هنا نديرو على شكل دائري بكريمه الزبدة بهذه الطريقة، نخليو لي في النص هكا vide باش نعمروه من بعد بال chocolat à tartiner والجوز. كملوا كامل الحبات تاعنا بهذه الطريقة. استعملوا هاد les poches jetables باش يعاونوكم في العمل. ونكملوا نزيدو نفخسيو في النص بال chocolat à tartiner. بهذه الطريقة نكملوا الحبات تاعنا كيما راهم كامل. من بعد يا البنات نجيبو هنا الجوز تاعنا نحطوه غير فوق الشوكولا باش ما يطيحناش منه من العجوان. بحاولوا ما تخلوهش فوق ال crème de beurre، هكا غير في النص. جوز فستق كيما تحبوا، المكسرات اللي تحبوها. انا استعملت جوز. من بعد نقفلوا الحبات تاعنا تاع الصابلي، ما تلظوش عليهم البنات، غير قسمه تحطوا الحبة هذا مكان. من بعد نريبلو الحبة تاعنا نفينيوها bien. اذا شفتوها ناقصه crème de beurre زيدوا لها هكا على الجوانب حتى نكملوا كامل الحبات. كيما راكم تشوفوا هنا فينيت الحبات تاوعي، ما تعبزوش الصابلي تاعكم بزاف. ومن بعد لحتهم في الفريشيدار يشدوا رواحهم شوية باش كي نكلاصيوهم ما تنزلناش هذيك la crème de beurre. هنا جيت انا نستعمل قلت لكم البنات ديما الوجدان، شوكولاتة الوجدان بنينه. هذه premier choix première qualité. ما استعملت البنية، ما استعملتش ال noir. على حمام مائي نذوبها، ما تضيفوا لها حتى حاجة، ذوبوها وحدها. بعد ما تذوب لكم كيما راكم تشوفوا باش تعطينا هذيك la brillance فوق الحبة تاع الصابلي، نزيدوا لها ملعقة صغيرة تاع الزيت او زبدة. انا نشتي نستعمل الزيت كيما هكا، ونحركوهم bien مع بعضهم حتى كم تشوفوا كيف مدتنا هذيك la brillance. من بعد البنات انا استخدمت هذو les chopsticks هذو، حكمتهم منا ومنا على les côtés بال papier aluminium باش يساعدوني في ال glaçage، ونحطهم فوق الصحنه اللي راني ندير عليها زوج حبات تاع الصابلي ونكلاصي. هذه تعاوننا الطريقة هذه تعاوننا في ال glaçage تاع الصابلي كيما راكم تشوفوا. و même temps ال chocolat ماشي راح نخسر بزاف الشوكولا، تنزل لي في هذيك الصحنه بعد اللي راني حاطه فيها الشوكولا. ومن بعد تشدوا بيديكم في زوج البنات les chopsticks ولا هذوك les cure-dents هذوك تاع les brochettes تاع الشوا، المهم واش يساعدكم تقدروا تخدموا به. هنا حطيته فوق toile cirée حتى ينشف لي bien. بعد ما نشف لي الصابلي خليته ينشف وكلاصيتو كيما راه كامل. نجيو نخدمو la crème هذيك اللي تجي فوق عندنا هنا 200 غرام شوكولا الوجدان pâte à glacer، ونزيدو لها 100 غرام زبدة، نذوبوهم مع بعضهم على حمام مائي. بعد ما ذابونا bien. كيما راكم تشوفوا. نجيو هنا نضيفوا لهم ال chocolat à tartiner. انا درت هنا 2 ملاعق كبار. ونواصلوا التحريك على حمام مائي حتى ينسجموا كل مع بعضهم، الشوكولا والزبده و chocolat à tartiner. كيما راكم تشوفوا بدات الكريمة تاعنا تعقد. هنا كملنا نحيناها من فوق الحمام المائي. نغطوها هنا papier cellophane. لازم papier cellophane يقيس هذيك la crème، ما تخلوهش غير من فوق باش ما يدخلهاش النفس خلاص ولا هواء كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نحطها في الفريجيدار تشد روحها même هي بالك 10 دقائق 15 دقيقة هكاك maximum 20 دقيقة. هنا شدت روحها la crème تاعنا. نجيو نحيوها كيما هكا غير بالمغرف بالعقل. ومن بعد نعاود نضربها بال batteur ولا بال pétrin. انا قلت لكم ال batteur تاعي خسر لي، راني غير نستخدم في ال pétrin هاد الايامات. هكا نضربوها بال pétrin bien. بعد نجيو نقرنيو بها الصابلي تاعنا. البنات انا خرجت لي هنايا beige clair parce que استعملت الوجدان بالحليب، marron بالحليب، ما درتش هذيك noir. ونكمل نقرني كامل الصابلي تاعي. ومن بعد نقرنيه بهذه عيد سعيد. البنات عيد سعيد هذا ال motif لازم تنحيولو فيه واحد السيلوفان هكا رقيق، لازم تنحوه باش تعطيكم la brillance هذيك في ال motif. يعني اللي ما تولها لهاش هاد العفسة. انا الحبات الباقي كملتهم غير هكا، حطيتهم simple و classe، حبيتش ندير لهم هذيك la crème كيما راكم تشوفوا. وهنا نحيت شوي حبيبات درتهم لخالتي اللي راحت للعمرة، ربي يتقبل منها. درت لها شوي حبات تاع عمره مباركة، نفس le sablé وشنو ديكوريتو برك ب les motifs تاع عمره مباركة. ان شاء الله البنات تكون عجبتكم وصفتي وصفه اليوم. ديروا abonner la chaîne باش يوصلكم كل جديد.